سفنه اللي ماخذين فلوس رواتب من السعودية ومن الامارات ومن الخليج ومن اعداء العراق ومن اسرائيل. هاي حجي انسان بسيط، رزقه يومي، وزع سبي شرك. اليوم قرر ما يوكل عائلته، قرر يوكل المتظاهرين. شنو طالع على مود يريد خبزه وضيعوه؟ ترى هذا من الادب سجيه. دزينا لكم رتل كامل تعزيز، قلنا لهم نوع شيل وندقيه، دخلوا بنصهم. واحنا مبلغين ما نضرب طلقه واحدة، اخر مراحل السلمية طبقناها. واحنا مبلغين ما نضرب طلقه واحدة، اخر مراحل السلمية طبقناها.